مسيون تو. بدي اشوف الرئيس المئات. والله الرئيس المئاتي مشغول كثير يا صوفيا. يعني شو قصته بضله مشغول؟ شو عم بيعمل يعني؟ عم بغير لمبات المجلس على الواقي؟ لا على القاعد. بطالهم كمان صدقنا. فوت قول له صوفيا بدها اياك. لك ما دايما بقول له صوفيا بدها اياك، بقول لي شو جاب علي هيدي هلا؟ حاج تكذب شرفك، حاج جرسنا قدام العالم. وحياتك مش عم كذب. لا اكيد عم تكذب، فوت قول له صوفيا بدها اياك. الأمورة، صوفيا الأمورة بدها اياك، دايما بقول له صوفيا الأمورة. عم تقول له الأمورة؟ عم تقول له الأمورة؟ كيف بتقول له صوفيا الأمورة؟ كيف بتقول له صوفيا الأمورة؟ شو بدي اقول له لكن؟ قل له صوفيا جولين سفيرة النوايا السيئة حول العالم، مرته لبراد بيت. تتبنيني؟